ويقول ربي سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. عندما بشر من جلس في مجلس يذكر فيه الله عز وجل قال عليه الصلاة والسلام: ما جلس قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله عز وجل في من عنده. وفي حديث آخر يقول تبارك وتعالى لهذه الوجوه التي اجتمعت في بيت من بيوت الله عز وجل وطلبت هذا المجلس المبارك، في آخر المجلس يقول تبارك وتعالى: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. فأسأل الله جل في علاه أن يجعلنا ممن يدخل في هذا الحديث، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن قال الله فيه: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ثم أثنى عليهم جل في علا فقال: أولئك هم المؤمنون حقا. يا الله، جميل عندما يثني الله عز وجل عليك. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. اللهم يا ذا الجلال والإكرام اجعلنا ممن يدخل في هذه الآية. إخواني في الله، ما أجمل القرآن وما أجمل عندما يتأمل الإنسان كلام الله عز وجل. الغاية من إنزال هذا القرآن العظيم أن نتأمل في معانيه وأن نتفكر في آياته. الله جل في علاه يقول: كتاب أنزلناه إليك مبارك، كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ويقول الله سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ويقول ربي سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. إن أعظم ما يتذكر به المتذكر هو أن يذكر نفسه بكلام الله عز وجل، ويذكر أصحابه وإخوانه بكلام الله عز وجل. فإن الله جل وعلا قد أمر محمد صلى الله عليه وسلم أن يذكر الناس بكلام الله. قال الله سبحانه وتعالى: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. لأن هذا القرآن عظيم الذي سماه الله عز وجل موعظة للعالمين وموعظة للناس أجمعين. يقول الله جل وعلا: يا أيها الناس، هذا نداء لجميع الناس، يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.